السلام، نتمنى ان شاء الله تكونوا في احوال جيدة يا رب. رمضان مبارك كريم. اليوم ان شاء الله هذا الفيديو غيستافدوا منه بزاف المبتدئات، خصوصا اللي باغين ينسخوا الرشيمات وما كيعرفوش كيفاش يخرجوهم، او كذلك غادي تستغناو على انكم تمشيو للمكتبه باش تخرجوا هاد الرشيمه. طريقه بسيطة تبعوا معايا، انا كنخدم بها، كنخرج بها اي رشمه بغيت، صغيرة كبيرة، يعني اي رشيمه عجبتني كنخرجها، غير خاصها تكون عندكم في التليفون. لاحظوا معايا البنات، نفس الرشمه كنخرجها في الثوب بكل سهولة. هاد الطريقة هذه غتستافدوا منها بزاف، خصوصا ان جاتني تحت طلب واحد الاخت في ديال المهجر. غادي نمشيو لل Play Store البنات، غادي نمشيو لبلاصه البحث او recherche، غادي نكتب copie papier ولا copie paper ولا نسخ الورق. غادي يخرج لكم في البحث هو الاول، هاد اللوغو هو اللي غتقلبوا عليه بنفس السمية، غادي يخرج لكم البنات. غادي توركوا عليه بحال هكا direct، غادي يخرج لكم ديك الخانة ديال التثبيت او installer ولا، المهم ضغطوا عليها باش تثبتوا التطبيق في التليفون ديالكم. راه ساهل، ما كياخذش بزاف ديال الوقت. direct غادي يخرج لكم هاد الخانة ديال ouvrir ولا ديال الفتح، غتوركوا عليها هنا، غتوركوا على هنا هاد البلاصة باش تعطيو l'autorisation يمشي لكم لبلاصه الصور والفيديوهات. هنا انا déjà عندي هنايا واحد الصوره. هاد البلاصة هادي كيوريكم القفل، كيمكن لكم تحكموا فيه في الزيادة او النقصان. هاد القفل انا غادي نوريكم كيفاش ديروا ليه. المهم كتخرجوا هنا هذيك، نمشي رشيمه صغيرة فقط، غير نوريكم البنات كيفاش يمكن لكم تنسخوا. هنا غادي نجي لهاد الرشمه، غادي نبدا نكبرها بيديا بهاد الطريقة، تناخذ العبار اللي بغيت. شوفوا البنات، هذاك القفل اللي الفوق راه مسدود ياك، هانتوما غتشوفوا معايا دابا، غادي توركوا عليه، صافي الشاشة ما غتبقاش تحرك نهائيا. غادي ناخذ يا اما هاد الانسوخ بحال هكا اللي كيبين، او بلاستيك البنات، او ورق العادي A4 بهذه الطريقه، يعني اللي عندكم. من الاحسن خرجوا يا اما في هذا الورق ولا في البلاستيك، حتى هو راه فعال. غادي نجي البنات، شوفوا دغيا كيبان هذاك الرشمه راه كتبان في هذا الورق، هذا الحجم ديالو A4. غادي نقاد الرشيمه ديالي بحال هكا وصافي، غادي نبدا الرشم. هاد الطريقة دي راه بسيطة والله الا، خصوصا كتهنيك انك تمشي للمكتبه وتخرجيها وكتختاري اي رشيمه بغيتي، حيت كاين بعض الاخوات كيصيفطوا ليا باش نخرج لهم الرشمه، ما كيعرفوش مساكن، ولكن هاد الطريقة غتسهل عليكم بزاف. الطريقة ديال الرشيم، اي حاجة بغيتوها خرجوها بنفس الطريقة. هنا خديت النص، شوفوا غنمشي نورك على هاد الزائد، غادي يخرج عندي القفل محلول، غادي نعاود نورك عليها البنات، ها هو صافي. دابا غادي نقاد عاوتاني الجهة الاخرى اللي بغيت ننسخها على الورق بحال هكا، ونزيد نورك عليه، صافي ها هي تبلوكات، ما كتبقاش تحرك نهائيا. وانا كنتمنى هذا الفيديو يستافدوا منه الاغلبية ديال المبتدئات، حيت غي تستافدوا منه بزاف، خصوصا في هذا رمضان اللي تبغي تخدم شي رشيمه وما تعرفش كيفاش تخرجها، كتعجبها يا اما في شي صفحة ولا شي حاجة. المهم تخرجوها بهذه الطريقة فقط، تكون عندكم غير في بلاصة ديال الصور. ها نتوما البنات صافي، انا هنا شوفوا ما كيتحركش، غادي نورك على زائد وغادي نورك على القفل باش يتحل. شوفوا دابا كنبقى نكبر ونزيد. هنا البنات القفل يمكن لكم، كاين اللي عنده كيحلو بزيادة والبلاصه منين كطفيو، يمكن لكم تحلو فقط غير من بلاصة ديال الزيادة والنقصان على حسب النوعية ديال الهاتف. كنجيب البنات واحد التويب صغيور بحال هكا صافي، وكنحط عليه سميتو هذا اللي كنرشم عليه، مشات ليا السمية ديالو هاد الورق اللي كنسخ عليه البنات، وكنحط الرشيمه ديالي بكل سهولة بحال هكا، او البلاستيكه. شوف انا خرجتها في البلاستيكه، شوف هاد الرشيمه نقدر نخدمها حتى لبنتي في جليليبه، باقا بنتي كتختار شنو بغات، عندها واحد الذوق في شكل، كتبغي غير الحاجة ال simple ماشي تكون عامرة. غادي نشارك معكم جليليبه ديال البنات الا خدمتها ان شاء الله بحول الله. المهم خاصني غير نحيد عليا شي حاجة ديال الخدمة اللي مزروبه، ونحط معكم شي موديلات غير البعض وصافي البنات. بعض الخطرات كندير programme باش نخدم معكم، ولكن راه الغالب الله. هنا نتوما شفتوا كننسخ هاد الرشيمه، شوفوا كيفاش كتخرج في التويب ما شاء الله، فنانة حمقاتني هاد الرشيمه، خصوصا البنيات الصغار. غادي نخليها لكم اللي بغاتها تهزها البنات، كتجي زويونه في جليلبات او قفيطنات. نتمنى هاد الفيديو تكون فيه استفاده اكثر، والى عجبكم ما تبخلوش عليا بواحد j'aime وواحد commentaire. الى اللقاء الى فيديو اخر ان شاء الله.